بونجور مي زيلاف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك لقيت في لي كومونتير ان وصلتوا لافيش بزاف اللي بدا يخدم لافيش. دونك دابا سالينا من لي ديتو، سالينا من لا اون، واخا مازال كاين اللي مازال ما دارش امتحانات، ولكن راه دخلوا لافيش. يعني كاين اللي يدير امتحانات حتى لورا العطله. دونك انا غنخدم معكم الدروس يعني اللي كاينين دابا من لافيش ونمشيو للدروس هكا ديالنا، وفي نفس الوقت غنبقى نحط لكم امتحانات حيت واخا تخدموا لافيش مازال تخدموا امتحانات. دونك دابا دخلنا لواحد لا سيكونس جديده ديال لافيش، صفحه 33 34. غادي نشوفوا شنو هي لافيش، كيفاش حنا خصنا نصايبوا لافيش، شنو هما المكونات ديال لافيش. بحال لا اون في الاول شفنا المكونات ديال لا اون وتعلمنا نصايبوا لا اون، حتى دابا خصنا نعرفوا بعدا شنو هي لافيش في الدرس هذا، نخرجوا المكونات ديالها. فاش الامتحان تكون عندكم لافيش انت خصك تكتب اون افيش ولا ترسم افيش. دونك هنا شوفوا معايا لو تيتر: ليكتور اي برودكسيون دون افيش، يعني تقرا والبرودكسيون ديال لافيش. هنا باش ما نبقاوش غاديين كنقولوا افيش افيش، اول حاجه نحبسوا يسولكم الاستاذ، يعني يعطيكم الاسئله اللي يسولكم الاستاذ شنو هي لافيش. شكون اللي كيعرف شي حاجه سميتها افيش؟ واش عندك شي فكره على لافيش شنو هي؟ دونك كيسكين افيش، وهادشي المعلومات كتبوهم باش تبقاو عاقلين عليهم. شنو هي لافيش؟ حنا نقراو درس لافيش. شنو هي لافيش؟ دونك لافيش ايت اون ايماج، هي واحد التصويره اكومباني دان تكست، معاها تكست. يعني التصويره معاها تكست. مثلا كتدخل الطبيب كيقول لك ممنوع التدخين ولا اي بلاصه، شنو كيديروا لك؟ مثلا كيديروا لا سيجاريت وفيها كروه وممنوع التدخين كاتبينها، يعني كيوصل لك واحد الميساج عن طريق التصويره. كيقول لك مثلا كتلقاو شي افيش ملصقه في الحيط، شي اعلان ديال شي حاجه ملصقينه في الحيط، ولا مثلا خصك دوز من هنايا، ولا باساج بيطون، اي حاجه كيرسمها لك وكيكتب لك حداها ميساج ممنوع استعمال الهاتف. مثلا كيدير لك التليفون وكيدير لك عليه كروه، يعني انتردي. يعني هي لافيش سي ان موين دو كومونيكاسيون، يعني الا يهضر بزاف كيدير لك تصويره وحداها كتابه. هذه هي لافيش. Quel est le titre du document؟ هذا لو دوكيمون هذا اللي عندنا اللي غنقراو اليوم شنو هو لو تيتر ديالو. لو تيتر هو داير درت له اطار لي بون جيست او كوتيديان، يعني ها افيش ديال لافيش اللي غنقراوها على لي بون جيست، يعني الحاجات المزيانه اللي خصنا نديروهم في الحياه اليوميه ديالنا ويكونوا معاهم الصور. مثلا قبل ما تبداو السؤال يسولكم استاذ يقول لكم: دواتون ليسي لو روبيني اوفير كون اون سو بروس لي دون؟ واش خصنا نخليو الروبيني مفتوح ملي كنكون كنحك سناني؟ واش خصني نخلي الروبيني مفتوح؟ نو، يعني خصني نسد الروبيني وانا كنحك سناني. هذا كجيست خصني نديرو انا في الدار، يعني غيوريونا في هذا الدرس هذا لي بون جيست اللي خصنا حنا نقراوهم واللي خصنا نطبقوهم في حياتنا اليوميه. دونك هنا هاد التصاور كو ريبريزونط لو دوكيمون. هاد لو دوكيمون اللي غنقراو اليوم شنو كيقدم لينا؟ شنو فيه؟ كيبان ليكم شنو كاين؟ دونك عندنا دي زيماج دان بيرسوناج اون اكسيون. عندنا واحد الطفل جالس كي من تصويره لتصويره كيدير دي زاكسيون، كيغسل يدو كيطفي الضو، يعني اون اكسيون خدام. سو بيرسوناج trouve-t-il dans la même situation؟ واش في التصاور كلهم هو في نفس الوضعيه؟ نو، dans des situations différentes. كل تصويره هو كيدير حاجه. يعني ممكن هاد الاسئله يسولكم استاذ قبل ما تبداو، يعني تحاولوا تهضروا شويه على الدوكيمون على تبداو. دونك ساجيتيل ديماج سولمون؟ واش هادشي فيه غير دي زيماج؟ نو، il y a aussi un texte، كاين حتى تكست. بمعنى ان لافيش هي التصويره اللي كتكون ملصقه في الحيط. بمعنى لافيش راه انها هي عباره عن تصويره زائد حداها كتابه. بغينا نحافظوا على البيئه، ياك كيدير لك لا ناتور ولا كيدير لك شجره ولا شي حاجه وكيقول لك لانه حافظ على، يعني كيعطيك واحد ليماج. هادشي اللي دابا خصنا نتعلموا المكونات، ومن بعد يكون عندكم تحليل ديال لافيش، تحللها وتقولها شنو فيها وكيفاش مكتوبه وباش ملونه وعلاش ملونه ومأطره. ومن بعد عاوتاني ندوزو الحصه ديال الانشاء، انت دير افيش وانت ترسم. يعني هادوك غنعطيهم لكم مع المده ومع الوقت غادي نخدموا هادشي. دونك دابا اول حاجه غنقراو هاد لي جيست اللي عندنا ونشوفوا شنو كيدير هاد لونفون هذا. شوفوا معايا رقم واحد. شوفوا هنا عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة. شوفوا معايا رقم واحد: جيتان لا لوميير، يعني نطفي الضوء، اي لي زاباراي الكتريك، يعني الالات الكهربائيه، دون سون لي ليسي اون بوزيسيون في، يعني ما نخليهمش شاعلين. هنا كيعطينا وضعيه، يعني واحد الحاجه كافيش نديروها زائد التصويره حداها مرافقه ليها دري كيطفي الضوء. شوفوا معايا رقم جوج: جو بيس لو شوفاج، يعني كيعطيونا كدير حداه
يعني نطفي الشوفاج ونلبس انا حوايجي بلا ما نخليه انا شاعل ومسخن البيت. نلبس انا حوايجي، يعني شي حاجه ممكن انا نديرها. شوف رقم 3. جو برون اون دوش غابيد بلوتو كان بان. يعني ناخد دوش غابيد بلا ما نبقى نطول ونضيع في الماء، وحدها التصويره. يعني هادو هما لي زافيش كتتوصل ميساج للناس، كتكتب عليه واحد الكتابه زائد التصويره كتكون يعني هي كبيره في داك الورقه. شوفوا معايا 4. جو نيتيليز لو شود كو كون جون اي فريمون بوزوان. يعني نستعمل الماء سخون غير ملي نكون انا محتاجه. شوفوا معايا 5. جو نو غاسبي با لو بابي، ما نضيعش الورقه. باغ اكزومبل مثال، جوتيليز لي دو فاس دون فوي. مثلا عمرت غير فاس واحد ونرميها، لا نخليها تنزيد نعمر الفاس الثاني عاد نرميها، يعني باش هكا ما نكثرش بزاف ديال الوراق باش نحافظ على لا ناتور. شوفوا معايا رقم 6. j'achète des produits respectueux de l'environnement. اللي ما كيبانلوش هادشي يشد حداه ليفر باش يشرح ويترجم. 7. je tire mes déchets. 8. je ne jette pas les piles, les médicaments ou les ampoules avec les autres déchets. يعني هنايا من الاحسن كجست ان مثلا كتكون عندي شي قرعه ديال الدجاج ديال الدواء ما يمكنش نرميها مع لي ديشي الاخرين، يعني كل حاجه نعزلها بوحدها. تشوفوا 9. جو مو ديبلاس ا بيي، نديبلاصا من بلاصه لبلاصه، يعني ماشي من هنا لهنا بيي ولا على الفيلو بور لي بيتي تراجي، يعني ما نركبش في الطوموبيل. سي جو لو بو بور لي غران فواياج جو شوازي لو تران، ولا نمشي مثلا في لو تران هكا كان ايفيتي اشي عنده علاقه بكيفاش نحافظ انا على البيئه. شوفوا معايا لو تيتر. هاد الدوكيمون اللي كنقراو راه ساهل، مازال غنشوفوا لي زافيش والتحليل ديالهم. مثلا العنف ضد المراه ويصور لك مراه هكا مضروبه وكتبوا العنف ضد المراه، ولا لا للعنف ضد المراه، لا للعنف ضد المراه. يعني هادو هما لي زافيش. هادشي اللي غتعلموا نتوما تكتبوه وترسموه، وعاد في الامتحان الاستاذ تعطيكم افيش نتوما خصكم تحلوها، تبداو تهضروا عليها، تهضروا على اللون اللي مكتوب، هاد اللون اللي كيرمز للسعاده ولا للطبيعه ولا دي، يعني تحليل ابار انك غترسم كاين حتى تحليل ديال التصويره. دونك شوفوا دابا اول حاجه لو تيتر دو سبور هو لي بون جيست او كوتيديان. éléments qui le composent، شنو هما لي زيليمون كي لو كومبوز. يعني هنا éléments qui le composent مناش كيتكون هذاك الشيء اللي قريناه، فيه دي تكست، فيه كتابه وفيه تصاور، دي تكست اي دي زيماج. هنايا السؤال الثالث في الطابلو، نومبر دو بارتي او يونيتي، شحال فيه من بارتي. هادوك التصاور اللي قرينا 1 2 3 شحال فيه من يونيتي، دونك فيهم 10 ديال لي يونيتي. شوفوا دابا معايا السؤال الثاني، كومبيان ياتيل دو فينييت، شحال من تصويره كاينه. ساهل هادشي، 10 تصاور، عندنا 10 ديال الكتابه 10 ديال التصاور. السؤال الثالث كومبيان ياتيل دو كونسين، شحال فيهم من كونسين، يعني شحال فيهم من كتابه حداهم، يعني شنو التعليمات، شحال كاين من تعليمات 10. دونك دابا السؤال الاول، اكوا سيرف لي زيماج بارابور او تكست. هذاك لي زيماج اللي عندنا تصاور ديال داك الدري الصغير، يعني قال لك بارابور او تكست، يعني الكتابه ديالهم، يعني التكست والتصويره ليش كيلاقوا. يعني اكوا سيرف لي زيماج، هذاك ليماج التصويره شنو الدور ديالها مع داك التكست، يعني كيعطيونا هاد التكست بوحدو علاش عطينا حتى التصويره. نو il explique mieux، هذاك لي زيماج كيشرحوا لنا مزيان سو كي انديكي دون لو تكست، يعني كيعطيك التكست وما كتفهمش، ولكن ملي كتشوف التصويره كتزيد تفهم اكثر. Quel est l'émetteur de ce document؟ السؤال الثاني، شكون هو اللي كاتب لينا هادشي؟ ليميتور يعني اللي كاتب. دونك انا رجعت لكم التصويره اللي عندنا، شوفوا لتحت درت لها اطار، هذه لا سورس، يعني منين واخد لينا هادشي؟ من الانترنت. اذا شكون اللي كاتب لينا هادشي؟ يعني شكون ليميتور ديال هادشي؟ من السورس دانترنت، اون سورس دانترنت. لا كيسيون 3، quel est le public visé؟ هادشي حنا اللي من موجهينه، شكون مستهدفين، شكون هو لو بوبليك، الجمهور المستهدف. يعني مع من كنهضروا بالضبط فالتصاور مع لي زونفون، يعني داكشي على قد الجهد ديال لي زونفون. 4، كاين لي في سويتي باغ لي ريكومونداسيون. ريكومونداسيون هما هاد التعليمات اللي عطاونا، شنو لي في سويتي، شنو متمنين منهم، يعني شنو باغينا نوصلوا منهم، يعني شنو انا سويت، شنو كنتمنى من واحد الحاجه. مثلا هنا دي زيكزامبل، بروتيجي لا ناتور، نحافظوا على الطبيعه، ايكونوميزي ونقتصدوا، يعني ما نضيعوش الماء ما نضيعوش الضوء اتسيتيرا. quel est le genre de support، شنو هو النوع ديال هاد السيبور. دابا هاد السيبور اللي قريناه هاد الدوكيمون شنو هو؟ بيان سور هذا اون افيش، حنا كنقراو دابا لافيش وهذا اون افيش. دونك هنا شوفوا معايا عندنا جو روتين، دابا عاد كيشرحوا لكم شنو هي لافيش. دونك لافيش اي ان سيبور دو بوبليسيتي، يعني هو واحد السيبور، يعني نص ديال الاشهار ديستيني ا اتر في دون لي
زيسباس بوبليك، يعني هو موجه ان باش يشوفوا الناس في لي زيسباس بوبليك، يعني في المناطق العموميه، في الاماكن العموميه، في اي بلاصه ملصقين مثلا تصويره مثلا ديال الكمامه في الحانوت ولا شي حاجه، كيقول لك اجباريه، كيدير لك تصويره فيها وجه داير الكمامه وكيقول لك اجباري ارتداء الكمامه. اذا كيوصل لنا واحد الميساج، هذه هي لافيش. لافيش هي كترسم واحد الرسمه وكتكتب عليها كتابه وكتوصل بها واحد ميساج على حسب انت شنو بغيتي. دونك on l'applique souvent sur les murs، يعني كنلصقوها ديما في الحيوطه. ou les vitres يعني في الزاج. il véhicule par le texte et par l'image un message، يعني شنو كتوصل لنا، كدوز لنا واحد الميساج كي دوا اتر كلير، خصو يكون واضح efficace et accrocheur، يعني كيثير الانتباه pour le public ciblé، يعني تكون دايز كتشوف ممنوع التدخين، ممنوع استعمال الهاتف ولا شي حاجه، كيوصلك ميساج.